عبد الحميد مالتي وين راح؟ راح يجيب لنا غدا ولحد الان ماكو. ولد من يجي قولوا لي، انا هم اريد اكل، جوعان. هذا اسكندر شي يريد؟ الو. انا اسكندر الكبير يا مراد، شني عرفتني؟ لا شني قالوا ما متغدي صدق؟ شب لك انت عليك، يلا شو تريد احكي بسرعة ما خلقك. شوف مراد، ميماتي هذا عندنا لقينا طابق سرعة على التمن وقيمة واخذناه. احكي لك اياها من الاخير، تجيب 1000 ربيع نعطيك اياها، ما تجيب 1000 ربيع هسه حط طلقة براسه وموته. بسرعة يلا اختارها. اقول لك شو انت تمضرط. شوف حدك بعد ساعتين اذا ما تجيب 1000 ربيع ترى حط طلقة براسه وقتله. خوش؟ ما اصدق، خلينا حاكي يلا. وهاي فتحته، مين ما تجاي يسمعك، يلا احكي بسرعة. ميماتي. نعم معلم. ما ادري بس 750. منين اجيب 1000 ربع؟ ما تقول لي. ميماتي وداعتك كنا 750 وراعي تربين غدا، ما عاد بس 750. منين اجيبها؟ ما تقول لي منين اجيبها؟ هسه منين اجيب له هذا 1000 ربع؟ يريد 1000 ربع. معلم. خرب لنا، راح من 750. ما عاد 1000 ربع. شلون ورطة هاي، شو نسوي؟ يا وليد احنا لازم نجمع على ربع ربع، عشان شو نسوي؟ ما عندنا حل بعد. انا ما عندي، هالواحد يعطيني ربع وانا بعدين.